مقدمة. ليس هناك شك في أن الأطفال يمكن أن يكونوا راحة العين ومصدر السعادة، لكن هذا يحدث فقط عندما يتم تربية الأطفال بشكل صحيح من قبل والديهم. عندما يقوم الوالدان بتربية أبنائهما تربية صحيحة سيمتد خيرهم إلى الوالدين والمجتمع والإنسانية جمعاء. ومع ذلك، إذا لم يتم الوفاء بهذا الواجب المهم بشكل صحيح، فإن أطفال الشخص سوف يتبنون شخصية سيئة، وبالتالي يصبحون لعنة على والديهم وبقية المجتمع. وقد تناول القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هذا الواجب المهم. على سبيل المثال، سورة التحريم الآية 6: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وبالإضافة إلى ذلك، فقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 2928 أن كل إنسان كالراعي وهو مسؤول عن رعيته. فالوالدان راعيان على أولادهما، وسيسألان يوم القيامة عن هذه الفريضة المهمة. ولذلك فإن هذا الكتاب القصير سيناقش بعض جوانب تربية الطفل الصالح حتى ينجح في الدنيا والآخرة. بيئة جيدة. جانب آخر من جوانب تربية الأطفال الأتقياء هو التأكد من أنهم يقضون أيامهم في بيئة جيدة. البيئة التي يقضي فيها المرء وقته لها تأثير كبير على سلوكه وشخصيته. كما أن المكتبة هي أفضل مكان للدراسة للامتحانات الدنيوية، فإن بعض الأماكن أفضل لتنمية شخصية الطفل، مثل المسجد أو المركز التعليمي الخاضع للإشراف. لا ينبغي للوالدين أن يغفلوا أبداً عن مكان تواجد أطفالهم، لأن هذه هي الخطوة الأولى نحو الخطايا والجريمة. تقديم المشورة على انفراد. جانب آخر من جوانب تربية الأطفال الأتقياء هو عدم توبيخهم علناً، ومن الأفضل القيام بذلك على انفراد، لأن الطفل قد يشعر بالحرج عندما يتم ذلك أمام الآخرين بما في ذلك إخوته. إن الحرج والغضب صفتان يمكن أن تمنع الإنسان، وخاصة الطفل، من قبول النصيحة الجيدة. يحدث كلاهما غالباً عندما يتم توبيخ الشخص علناً. تجنب الكسل. يجب على الآباء ألا يشجعوا أطفالهم على الكسل. يحدث هذا بشكل خاص بين الأسر الآسيوية، حيث يقوم الوالدان، وتحديداً الأم، بأداء جميع الأعمال المنزلية لأطفالها على الرغم من أنهم قادرون جسدياً على القيام بها بأنفسهم، مثل إصلاح سريرهم في الصباح. وهذا لا يؤدي إلا إلى تطوير الكسل ويمنعهم من اتباع أسلوب حياة منضبط، وهذا مرة أخرى سوف يسبب لهم مشاكل كبيرة في السنوات المقبلة مثل الزواج. تحدث العديد من حالات الطلاق ببساطة لأن الزوج أو الزوجة يرفضان القيام بالأعمال المنزلية البسيطة، وبدلاً من ذلك يتوقعان من زوجهما أن يقوم بذلك تماماً كما فعل والديهما لهم أثناء طفولتهم. الإنفاق المتوازن. من المهم تعليم الأطفال التوازن بين البخل والتبذير، وينبغي للوالد أن ينفق على الأشياء عند الحاجة إلى الإنفاق، مع تجنب الإسراف والتبذير. في هذا العصر، يدرك الأطفال جيداً الملابس التي يرتدونها والأشياء التي يمتلكونها، وفي كثير من الحالات يمكن أن يؤثر هذا السلوك على ثقتهم عند التفاعل مع الآخرين. من أجل توفير الثقة لطفله، يجب على الوالدين الإنفاق على هذه الأشياء دون الإسراف، لأن توفير الثقة للطفل هو هدية لا تقدر بثمن يمكن أن يقدمها له الوالدان. من المهم ملاحظة أن هذا لا يعني أنه يجب إفساد الطفل، لأن ذلك قد يؤدي إلى سمات سلبية أخرى مثل الكبرياء. لا ينبغي تلبية جميع طلبات الأطفال، بل يجب تلبية الطلبات المعقولة التي تكون ضمن الحدود بشكل خاص في المناسبات الخاصة أو لتشجيعهم على العمل بجدية أكبر. إن إظهار هذا التوازن عملياً لأطفالك هو وسيلة ممتازة لهم لتبني هذا النهج المتوازن عندما يكبرون. أن تكون حازماً على القواعد الجيدة. أحد جوانب تربية الأبناء الأتقياء هو أن يظل الآباء ثابتين على القواعد الراسخة والقرارات الصحيحة التي اتخذوها.
إن الضغط الذي يستسلم به الوالدين دائما لأطفالهم لا يؤدي إلا إلى إفسادهم ويمنعهم من أخذ ما يقوله آباؤهم وقراراتهم على محمل الجد. وهذا لا يعني أنه لا ينبغي عليهم تغيير اتجاههم عندما يخطئون، ولكن يعني أنه عندما يتم اتخاذ القرار الصحيح يجب عليهم الثبات عليه. تشيدينج باستمرار جانب آخر من جوانب تربية الأبناء الصالحين هو أن لا ينتقد الوالد طفله في كل أمر وخاصة التافه منه، ومن الأفضل انتقادهم أولاً في أمور أكثر أهمية مثل الكذب. إذا رغب أحد الوالدين في الانتقاد بشأن أمور صغيرة فيجب أن يفعل ذلك بلطف، لأن الأمور الصغيرة لا تحتاج إلى التعامل معها بقسوة. الانضباط باعتدال في بعض الحالات يلزم معاقبة الأطفال من أجل تنمية الشخصية الجيدة، لكن يجب أن تكون هذه العقوبة دائما خفيفة ولفظية وليست عنيفة، فهذا سنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وفقا لحديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 1984. وينبغي أن تكون العقوبة الخفيفة أكثر تركيزا في أشياء مثل سحب امتيازاتهم مؤقت، على سبيل المثال سحب وحدة التحكم في الألعاب الخاصة بهم. يمكن أن تؤدي العقوبة القاسية إلى سوء الشخصية، وقد تلهمهم أيضاً بإيذاء الآخرين عندما يغضبون. إعطاء الوقت للأطفال، ومن المهم أن يمنح الأهل الوقت لأبنائهم من خلال الجلوس معهم وسؤالهم عن يومهم وأنشطتهم ومن يقضون الوقت معهم بشكل يومي. لسوء الحظ ينشغل بعض الآباء بكسب الثروة ويتصرفون كما لو أن القيام بذلك من أجل أطفالهم هو مسؤوليتهم الوحيدة، وبالتالي يهملون واجبات أكثر أهمية مثل إيجاد الوقت للجلوس والتحدث معهم بشكل يومي. وهذا يتيح للطفل أن يشعر بالارتياح عند مناقشة القضايا مع والديه. ولكن إذا كان الآباء مشغولين دائما فقد يجد أطفالهم أن مناقشة بعض القضايا غير مريحة للغاية، مما يجعلهم يناقشون هذه الأمور مع أشخاص آخرين، وبعض هؤلاء الأشخاص سوف يضللون الأطفال بنصائح سيئة. الرفقة الصالحة جانب آخر من جوانب تربية الأطفال الأتقياء هو التأكد من أن لديهم أصدقاء جيدين، كما أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث سنن أبي داود برقم 4833 أن المرء على دين صديقه، بمعنى أن الشخص سوف يتبنى صفات أصدقائه. وحديث مماثل في سنن أبي داود برقم 4829 يحذر من أن صديق السوء يؤثر على الإنسان كما يؤثر الحداد على من حوله بالنار أو الدخان، وكذلك الشخص الطيب سيؤثر إيجابا على صديقه تماما كما يفعل بائع العطور الذي تؤثر رائحته الطيبة على الآخرين. ولا يمكن للوالدين أن يتجاهلوا هذا الواجب، لأنه السبب الرئيسي لضلال الأبناء. غالبية الشباب المتورطين في الجريمة يعودون إلى هذا السبب. يجب على الآباء سؤال أطفالهم عن الشركة التي يحتفظون بها والالتقاء بهم للتأكد من أنهم مناسبون للرفقة. صحة جيدة جانب آخر من جوانب تربية الأطفال الأتقياء هو أن يتأكد الآباء من أن أطفالهم يطورون أجسادا وعقولا وأرواحا سليمة. النظافة هي جزء من تطوير الجسم السليم، وقد أعلن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن هذا من الإيمان في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 534. ويجب تشجيع الأطفال على الحفاظ على نظافة أجسادهم وملابسهم وغرف نومهم، وهذه طريقة جيدة لإعدادهم للعبادة الجسدية التي تتطلب الطهارة الجسدية مثل الصلاة. بالإضافة إلى ذلك فهو يساعد على بناء شخصيتهم، مثل أن يصبحوا مستقلين باستخدام قوتهم البدنية بدلاً من الاعتماد على الآخرين للقيام بالأشياء نيابة عنهم. في الواقع الأطفال الذين لم يتعلموا هذه الأخلاق الأساسية يصبحون عبئاً على أزواجهم المستقبليين. يتجادل العديد من المتزوجين حول أشياء صغيرة مثل عدم تنظيف غرفة نومهم. جانب مهم للغاية من جوانب تطوير الجسم السليم هو تناول الطعام الحلال، وينبغي تشجيعهم على تناول نظام غذائي متوازن وبالتالي تجنب الهدر والإسراف.
وقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بمفتاح الأكل الطيب في حديث في سنن ابن ماجه برقم 3349. وينبغي أن يقسم معدته إلى 3 أجزاء: جزء للطعام، وجزء للماء، وجزء يجب ترك الجزء الأخير فارغاً. يمكن تحقيق ذلك عندما يتوقف الشخص عن تناول الطعام قبل أن يشعر بالشبع، عندما يكون لا يزال جائعاً قليلاً. سورة الأعراف، الآية 31. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يجب على الآباء تشجيع أطفالهم على ممارسة الرياضة البدنية دون السماح لها بالتنازل عن أنشطتهم التعليمية الدينية والدنيوية، فهذا يساعدهم على بناء أجسام قوية وصحية تعينهم على أداء واجباتهم الدينية كالصيام. بالإضافة إلى ذلك، فهي وسيلة ممتازة لقضاء وقت ممتع للأطفال في حدود الإسلام، فالطفل الذي يثقل كاهله بدراسة العلوم الدينية أو الدنيوية دون المشاركة في الأنشطة الترفيهية يكون أكثر عرضة للابتعاد عن هذه المعرفة عندما يكبر ويكبر، أقل تأثراً بوالديهم وأقاربهم. من المهم أن نبين للأطفال أن الإسلام دين بسيط، وقد نصح به حديث موجود في الأدب المفرد للأئمة البخاري رقم 287. دين بسيط يسمح للشخص بالاستمتاع بملذات الدنيا المشروعة في الاعتدال، ويرشدهم إلى الجنة في العالم الآخر. استقلال جانب آخر من جوانب تربية الأطفال الأتقياء هو عدم المبالغة في حماية الطفل. على الرغم من أن هذا خطأ نادر يرتكبه الآباء في الوقت الحاضر، إلا أن إبقاء الأطفال تحت القفل والمفتاح من أجل سلامتهم يمكن أن يمنعهم من تبني الخصائص التي تشجعهم على الاستقلال. إن النهج المتوازن هو الأفضل عندما تتم مراقبة الطفل بأمان دون إعاقة نمو شخصيته. إهانة الأطفال: من المهم عدم التقليل من شأن الأطفال عندما يرتكبون الأخطاء، لأن ذلك لن يؤدي إلا إلى تبنيهم لخصائص مماثلة، وفي بعض الحالات سيضر بثقتهم بأنفسهم. الثقة هي السمة الأساسية المطلوبة للنجاح. يعد قضاء وقت ممتع مع الأطفال أمراً مهماً من وقت لآخر، ولكن لا ينبغي على الوالدين أن يسخروا من الأطفال كثيراً. الاستثناء الوحيد هو عندما يعلم المرء أن الطفل لن يأخذ الأمر على محمل الجد. العطف: ومن جوانب تربية الأطفال بالطريقة الصحيحة تشجيعهم باستمرار على السلوك الجيد بأسلوب محبب. في معظم الحالات لن يؤدي العدوان إلا إلى دفع الطفل بعيداً عما يرغب فيه الوالد، كما جاء في الحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 6601 أن الله تعالى يفضل الرفق في الأمر كله، وبالتالي فإن الأسرة ستكون أكثر مباركة عندما يعاملون بعضهم البعض بلطف. في حالات نادرة فقط يجب استخدام العدوان، ولكن حتى في هذه الحالة يجب السيطرة عليه واستخدامه فقط بنبرة الوالدين وليس أفعالهم الجسدية. وهذا مشابه لمعاقبة الطفل ضمن الحدود عندما لا يساعد إظهار اللطف، مثل تأريض الطفل. ولكن في أغلب الأحوال يفضل اللطف ويجب إظهاره بالقول والأفعال، مثل مكافأة الأطفال الذين أحسنوا التصرف بالهدايا. إن تقديم الهدايا بدون سبب يمكن أن يفسد الأطفال، لكن مكافأتهم على الأداء الجيد في المدرسة على سبيل المثال يعد جانباً مهماً في تربية الأطفال الأتقياء. القيادة بالقدوة: الجانب التالي من تربية الأبناء الأتقياء هو أن يكون أحد الوالدين قدوة حسنة. يرغب جميع الآباء في أن يكون أطفالهم تقين، لكن هذا من غير المرجح أن يحدث إذا كان لديهم أخلاق سيئة. كثيراً ما يشتكي العديد من الآباء عندما يكون أطفالهم من عدم أداء الصلوات المفروضة، وفي كثير من الحالات لا يقيم الوالدان صلواتهما بأنفسهما. إذا كان الأهل لا يضبطون ألسنتهم، فكيف يتوقعون من أطفالهم أن يفعلوا ذلك؟ يقلد الأطفال والديهم. إذا كان آباؤهم لا يولون سوى القليل من الاحترام لتبني التقوى، ففي معظم الحالات كذلك يفعل أطفالهم. لذلك من المهم للوالدين أن يمارسوا ما يعظون به.
لا أحد يطالب بالكمال، ولكن يجب عليه أن يسعى جاهدا لأداء واجباته بأي ثمن، وأن يعمل بأكبر قدر ممكن من أحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الموقف الصحيح سوف يشجع أطفالهم على أن يفعلوا الشيء نفسه. تعلم الالتزامات والتقاليد الراسخة. يجب على الآباء تعليم أطفالهم الواجبات التي يجب على جميع المسلمين القيام بها والعمل وفقا لأكبر عدد ممكن من أحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك يجب على الآباء أن يجتهدوا في اكتساب المعرفة الإسلامية الصحيحة حتى يتمكنوا من تعليم أبنائهم بشكل صحيح. ويجب عليهم أن ينظموا لمن يعلمهم إذا كانوا هم أنفسهم ما زالوا يتعلمون واجبات الإسلام. لا يمكن للآباء أن يعيشوا في جهل ويأمرون أطفالهم ببساطة باكتساب المعرفة. ليس سرًا أن الطفل يقلد والديه. إذا كان أحد الوالدين يفضل الجهل على اكتساب المعرفة، فهناك فرصة جيدة لذلك بالنسبة لطفله. إن اكتساب العلم للعمل به وتعليمه للأبناء جانب مهم من جوانب التربية الصحيحة. وهذا أحد أسباب وجوب طلب العلم النافع على جميع المسلمين، لحديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 224. وببساطة، كيف يمكن للوالد أن يرشد ولده إذا كان جاهلاً؟ هذا مثل المسافر الضائع الذي يرشد المسافرين الضائعين الآخرين. أظهر الاحترام. من المهم أن يعامل الآباء بعضهم البعض باحترام خاصة أمام أطفالهم. عندما لا يحترم شخص ما زوجته أمام أطفاله، فإن ذلك لن يؤدي إلا إلى فقدان احترام الأطفال لكلا الوالدين. في الواقع، قد يتبنى الطفل هذا الموقف ولا يحترم الآخرين بنفس الطريقة التي لا يحترم بها والديهم بعضهم البعض. بالإضافة إلى ذلك، يجب على الآباء عدم انتقاد أقاربهم الآخرين أمام أطفالهم، لأن ذلك سيؤدي إلى فقدان احترام أطفالهم لأقاربهم. ومن الصعب للغاية الحفاظ على روابط وحقوق الأقارب عندما لا يحترمهم أحد. لسوء الحظ، هذا جانب من جوانب تربية الأطفال الأتقياء غالباً ما يتجاهله الآباء، وخاصة الآباء الآسيويين. بدأت باكراً، ومن القاتل أن يتجاهل المرء تربية الأبناء بطريقة جيدة منذ الصغر، بينما يعتقد أنهم سيتبنون أخلاقاً جيدة عندما يكبرون. يصعب على الأطفال الأكبر سناً تغيير شخصيتهم مقارنة بالأطفال الأصغر سناً. لذلك، يجب على الآباء التأكد من تعليمهم وتوجيههم منذ الصغر. ولهذا نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 495 أن يحثوا أولادهم على أداء الصلاة قبل أن يبلغوا وتجب عليهم. يمكن ويجب تطبيق هذا الحديث على جميع جوانب حياة الطفل. يضمن هذا الإعداد المبكر للأطفال أن يتبنوا شخصية جيدة قبل أن يعتدوا على سلوكهم. ليس سرًا أن تغيير شخصية المرء للأفضل بعد أن يصبح ثابتًا على طرقه يعد تحديًا صعبًا للغاية. التحذير من الذنوب. ومن جوانب تربية الأبناء الصالحين تعليمهم منذ الصغر الامتناع عن الذنوب والأخلاق السيئة كالكذب. لا ينبغي للوالد أن يتجاهل هذا الجانب بمجرد الادعاء بأن طفله لن يكون مسؤولاً عن أفعاله. لن يؤدي هذا الموقف إلا إلى تشجيع الأطفال على أن يصبحوا أكثر جرأة في تبني الخصائص السلبية التي سيصبح من الصعب جدا التخلي عنها بمجرد أن يصبحوا ناضجين ومسؤولين عن أفعالهم. وينبغي تذكيرهم بنظرة الله تعالى الشاملة حتى يمتنعوا منذ الصغر عن معاصي السر والعلن. وهذا سيشجعهم أيضا على أداء الأعمال الصالحة السرية والعامة.